سابقا فحنا les Algériens، الروسي مرملاسي نسى خدمته وحلات مع سمير طريبيطيط، بقاو يكونيكتي ويشوفوا في البلاد الكبيرة كاع في l'Afrique. ايا رول. مرملاسي ربيتي. حنا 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 les Algériens، حنا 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 les Algériens، حنا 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 les Algériens، حنا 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 les Algériens. Les couples en Algérie حكاية طويلة وما نقدرش نحكيها لكم، فيها بزاف عفايس: الخوف، الخلعه، التوسويس، الحشمه، الرومانسيه، او هذه ما شكيتش. حنا جزائريين غيورين، حاجة مليحه، بصح كاينين عباد زادوا عليها فوق اللازم. هذا وين تجي؟ قاعدين قاعدين قاعدين. بيك. ها شوف ال message، سيبريتي ال message؟ لا لا، دي سيبريميتيه، تليفون خلاص يتنحى. شو تديري عندها؟ جد قتلي سحقت شوية مع دنوس. باكون نسايه وحتى وحده ما تجي تدخل. بصح علاش راك موسوس هكايا؟ ماهيش موسوس، انا راني normal. Déjà نوضي عليا، دي لابسه جبه تاع clown. يضل يتضارب على جال توسويس. عيال. يوم نقتلو، بهدلتيني مع الجيران. شنو تديري؟ شتي؟ بيك. انت ما دخلتيش برا، خرجتي طلعتي على الجاره، طلعتي شتي يعني. علاش راك موسوس مني؟ قالوا لي في الحومه شفتك تغمزي له ودرتي له هكذا، قالوا لي في الحومه. خدعتيني ومسلوم. اه بتهبليني ها، نوضي عليا، نوضي نوضي، بتهبليني. هيا خلاص. بصح كي ديسيدا يتبدل الفيروس ديبلاصا. طافينا غير عليه، لا غالب دير العشاء تاعنا. شو تديري هكذا لا؟ تولي هي تبروفوكي فيه حتى يكبر توسويس. نحاول les gens تاع تحت يخزروا، ما نحاوش كاع عينيهم. اه normal، ولاد حومه هذوما ما يقادروني، كانوا يشوفوا بات لي موانو. اسمع، هاد ال numéro هبلني وغير يعيط لي. اش نشوف؟ Normal، باش الدراري صغار يلعبوا غلطوا، تيني موسوسه، شو يديروا بيه؟ عيطت لي الجاره، نطلع لعند هذوكا. حبيتي باتي، حبيتي رقدي، حبيتي دصي، روحي الحلوة، روحي عندها وسلمي عليها. راني نهضر معاك، ما وليت تغير عليا، ما وليت تضربني، هذيك شي وحده بدلاتك عليا قول. اسمعي، نسيتي التليفون باش بعثوا لك message، لا غير موسوس. كاينين بزاف مساكن يتخيلوا يكذبوا على روحتهم. وبابا كيفاش حكيتيليش عليكم؟ Ouais, en fait, papa c'était un milliardaire. اوه. Mais دوكا طاحت به شوية. Bon, ولا مسكين. مليونير. آه. Mais bon. انا نقعد على هذه الكلمة تاعي، طاحت به ولا مليونير، نقعد parce que شغل شنو رجلو على بالك. Vu les appartements, les villas et tout, تسمى هذا والو. هذا والو. La dernière fois, imagine. Imagine. مع من درت shopping؟ مع جيلو. جيلو؟ شكون جيلو هذه؟ Chanteuse جيلو هو ايه، جينيفر لوبيز. Voilà. انا عباك c'est le moment نطلع للدار، انا تهيقلت. هذا وين قعدنا؟ لا لا، نطلع للسطح نقية انا دوك. علاش بقى؟ نقية parce que بابا وجاب لي هليكوبتر ويشوف السطح هكذا مسخ يزعف. بابا عنده هليكوبتر، ها هذيك الاخرانية الباتشينو كاتاتاتا. ايه allez à toute ها. هاد ال couple اللي يتزوجوا هما يتضاربوا. هذه وين تجي؟ ما فهمتش انا، جازت بلا كاس. هاو الكاس. هذا كاس هذا ما يغسل موسخ، لا شوفي شوفي شو موسخ. كي تخلص الماء رجال ومن بعد روح هضر معايا. يا سيدي ماشي راجل انا، والله ما تحشمي اللي بلقتك اليوم يا ولدي كامري يا وش يدير، قسما بالله غير طلقت يا المعفونه، هبلتيني. تروح تجيب خوها زعما جا وتتروبل. حماوه حماوه أي، حماوه خلاص سيبها الشيطان، خلاص خلاص خلاص. لا الشيطان لا والو. خلاص خبيهم، c'est bon، الفروع خلاص. مش كاين معاه. ما خلاص إيه. ما كان لا تزيد تعيط لك تليفون وتقول لك ما درت. خلاص خلاص، اسمح لي، ما متمش تقلقيني، ما بتي قلقتيني بزاف، كاس ما تغسليش، لا لا ماشي هكذا، غادي تفكر الحقه، كيف تجيبي خاوتك وجاي ياخذ بالموت يضربني هنايا. خويا ماشي حقار، سمعت؟ سما انا ماشي راجل هنايا. انت حقار درت. يا انت متصبحه. كاينين عباد يلعبوها cool، يحب وحده civilisée، غير يخطبها تتبدل عقلها. خلاص حطي يدك، c'est bon، دوكا لازم نغلفك هكذايا وما تخرجيش ما الدار، ما تزيديش كاع تخرجي، الضو ما تشوفيه ما كانش، ما تضحكيش كاع، ما تزيديش تحكي معايا، خويا ما تسلميش عليه، واحد ما يجي ليك، فهمتي كيفاش؟ من اليوم c'est bon. وانت حتريح هكذا؟ انا نريح هكذا، انا دوكا راني خارج نروح نشطح وانت خلاص نشطح نردح. حنا les Algériens رومانسية حكايتها حكايه، لازم تشوف psychologue. OK, c'est pas un grand problème. فرويد واش قال لهم؟ قال les gens كيما نتايا، قال les gens كيما نتايا اللي عندهم ساكن les rimules dans la tête avec des produits chimiques. Donc les produits chimiques يتنتيستست dans la tête، فهمت؟ نتايا مخصوص الحنانه. واش هذه الحنانه هذه؟ انا عندي l'allergie تاع الحنانه. مرتك مخصوصة الحنانه. لا لا ما لا لا لا، حبس، هذه ما تساعدنيش هذه، شوف لنا حاجة اخرى. راك مبحبح، راك مقنوط، لازم dégager، تسولاجي، فهمت؟ تبعني واش لازم نقول لك، sinon راحت عليك. قول. الحاجة الاولانيه. عطينا ثلاثة وردات. راك romantique اليوم يا. تهضر شي لي يما. هاي هاك ما تزيدش ساعتها. جيه ثقيلة باش يشير الورد لمرتو، خطره كاع يهبلوه. هاي شدي، بدلي ال vase، ديري الورد. ميرسي. شدي ميرسي هديه، كاش ميرسي؟ لا، ديري نص السكر في الماء يجري. الو، c'est bon فريت، عطيت لها الورد. وشنو؟ يا لا لا، ما بغيتش نديرها انايا، نقصر معها انا في جمري، ندخل كوزينه لازم. ما اسمعي، وراكي درتي له السكر؟ عيانه واقيلا. شويه. تحبي نعاون نرفد معك الماعن ولا شنو؟ كيما سمعتي، خلاص. هذا واش كاين في لسان. هذا ما كان. الو oui, c'est bon، خلاص راني فريتها، عطيت لها الورد، غسلت لها الماعن. هادي impossible، هادي impossible، ما قدرلهاش هادية. عمري يا ودي، كلمة واعرة هادي، غير ما قلتها في حياتي انايا لازم. قولها. كي قالوا لازم تقولها نحبك، حصل فلحه وقريب ما توفى. دي سبابي، دي سبابي، دي سبابي. يحشموا بزاف يهضروا مع روحهم نهار يروح يخطب، شو راح يجوز الباك. يا خالي سعد، دير لي glaçon، ايه glaçon، دير روحو لي سعد. ما نخافش، ما نخافش، انا ما نخافش، نجي لك للدار malgré ما نعرفكش، نخاف ما نخافش، نصدم ونروح لك، ما نخافش، نحشم نحشم نحشم، ما نحشمش، انا ما نحشمش، انا ما نحشمش، ما نحشمش، دوك نجي للدار. باي. انا كازوز حالة اوه هايلة. باش ينحي الحشمة يهضر n'importe quoi. انا نقصر شوية، انا نبلاقي من داك ال frangine، ما شاء الله يا الله يسترك، صحيح. شغل حبيت نهضر معاه، معليش دير هكذا؟ لا، ماشي problème. داركم هو اللي بعته هكذا، معليش تعرفي نفسك، حبيت نعرفك مليح. كاين حوايج بالك ما تعرفهمش. انا نحب la photographie، نحب sport، نحب les voyages، نحب راجل، راجل يعني راجل يكون فحل. وانت باش تعرف دير؟ تعرفي غير هكذا. لا لا، نعرف ندير هكذا، نعرف ندير هكذا، نعرف. OK، شريك نفسها هكذا وهكذا، هذه ما تعرفيهاش. نعرف ندير هكذا، ندير sport، نديرهم كاع. بصح كي يزيد عليها يهلكها. من نيتك؟ ايه، نعرف، واش نعرف ندير؟ نعرف ندير هكذا. احنا les Algériens نحبوا وحده قارية بصح ما تخدمش. ما شاء الله، هذه البنيته. بارك فيك. الله يبارك فيك، سقسيها. سقسيها. فيها قرية؟ عندي niveau terminale، درت formation. لا، قاري انا، هذه ما تساعدنيش عمو، هذه ما نديرهاش انايا. انت قاري خويا؟ ماشي قاري، niveau septième، بصح انا نبزنز la vie على روحي. صافي، انت حقرنا بالعين نتايا. يعني وحده قاريه. سيليا، ارواحي. Bonjour. واش دير هذه؟ هذه جامعيه، دير médecine. الله يبارك، ديري médecine ها؟ Oui, قريت 5 ans، قعدوا لي دوكا 2 ans باش ندير généraliste. Après راني ناوية ندير spécialité. حبسي حبسي، ما كاين ناوية ما والو عمو، انا ندير قاعد لي في الدار، قاعد في الدار قري دراري، mais ما حابسه قريها. كاينين les couples عايشين مليح بصح مرتو ما تحمدش ربي malgré داير لها كلش، حتى هو تاني طالقها بزاف. Je t'ai acheté une pizza. Hier, c'était ton anniversaire. Tu m'as demandé d'acheter une voiture. Je t'ai acheté une voiture. On a fait le monde, on a voyagé, c'est bon. راك sûr ما نسيت والو اليوم؟ Sûr. وشنو هذا؟ Ah, ma bague. Alliance تاعي. لي على بالي l'alliance تاعك. نسيتها، رحت نتوضا حطيتها. كيفاش نسيتها. حتى نسيتها؟ اه قطوسه انت على هذه tu vas على faire une. بالي نحيتها باش تراقي البنات برا، ما تقوليش كاع لا لا. Oh, pourquoi tu fais des histoires comme ça, oh? تعيط عليا تانيت؟ Non, jamais. Premièrement نسيت la bague، deuxièmement تعيط عليا. لازم نديرو petite distance بيناتنا. Une pause. ما دومونديتش même pas des excuses. Je vais te demander des excuses Facebook, Instagram, نكتب هكذايا. Déjà نقول لك عفسه، دوك نبلوكي، دوك دوك كيما راك. Devant tout le monde نقول لك هكذايا. لا. ايا زين روحك شوية، راهي تمشي فيك ملودن. بصح تروح عند يماك. وشنو؟ هذه حاجة جديدة. فرنسا من العام. كيفاش ندير بات عند الجاره؟ ما تغيش عليا. عندي باك ريبوت غناي، ريبوت غناي، ريبوت غناي. عندي الفاكوتي لاكو. قطوستي. قطوسي. هاي. السلام عليكم، j'espère que عجبتكم vidéo. Merci beaucoup. ماذا بكم تابوني وتعاونونا parce que حنا نبداو à zéro. زنقه كريزي officiel هذه هي، كاين فيها غير رمزي وسمير دور ربي ان شاء الله.